عمركم سمعتوا عن صياد طلع يصطاد من غير ما يكون معاه مركب وشبكة وطعم؟ لازم بيكون في أدوات عشان الصياد يصطاد الفريسة بتاعته، وده اللي بيحصل كتير قوي لما نكون نلاقي إنه حالة تم فيها اختراق الخصوصية، خصوصية بدنية، خصوصية معرفية، مساحتي الشخصية. عشان حد يخترقها عادة بيكون صياد، والصياد بيقعد يفكر هو فين ممكن ألاقي الفريسة بتاعتي؟ هل هي في المكان اللي الفريسة فاكرة إن أنا مصدر أمان ليها؟ هل المكان ممكن يكون زحمة؟ هل المكان ممكن يكون محدش واخد باله؟ بالتأكيد بيختار المكان اللي هيقدر فيه يلاقي الفريسة بتاعته، وأسهل فريسة هي الفريسة اللي ما تقدرش تعبر عن إن هي تم اصطيادها، وأسهل فريسة هي الفريسة اللي بتبقى خاضعة لمعايير اجتماعية هتلومها إن هي اتحطت كفريسة، هتقول لها أصل أنت كنت هناك ليه؟ أصل أنت كنت لابسة كده ليه؟ أصل أنت كنت بتضحكي كده ليه؟ وكأن الفريسة هي اللي غلط، مش إن الصياد هو اللي كان عامل فيلم كبير وطالع بالمركب ومحضر الشبكة على إنه مجرد ما يلاقي الفريسة يرمي الطعم.